السلام عليكم، معكم الشيف صلاح الباتني. اليوم ان شاء الله جبت لكم تحلية تخطف القلب قبل العين. اذا السخانه راهي قتلتكم، تيراميسو الليمون هو الحل. سهل في التحضير، présentable، خفيف، منعش، وبنه متوازنة بين الحلاوة والحموضه. كل ملعقة تقول الصيف. جربوه وخليوا لي رايكم في التعليقات. خليكم على الوصفة. اول حاجة، بالنسبة لكريمه الليمون، عندي ثلاث حبات نتاع البيض مع صفار بيضة، عندي ملعقة صغيرة نتاع la vanille، 4 ملاعق كبار نتاع سكر عادي، وعندي كاس غير اصبع تاع عصير الليمون. نخلطوا هذه المكونات، نحطهم في كاسرونه مباشره، نحطهم على النار مع التحريك المستمر حتى نشوفوا القوام بدا يثقل. نطفي عليه ومنحي على النار، ومن بعد نضيف له هنا ملعقة كبيرة تاع la margarine ديما، تعطيها بنه brillance وخفه. حاولوا تضيفوا الملعقه تاع la margarine ديما والكريمه تاعنا سخونة باش تذوب لنا facilement. بعد ما تذوب لنا هذيك الملعقه تاع la margarine، نفرغوا الكريمة تاعنا في récipient. من الاحسن ان نصفيوها احسن واحسن. نغطيوها بال papier film en contact ونخليوها في الثلاجة تبرد. من جهة اخرى، بالنسبة للكريمه الثانية تاعنا، عندي زوج كيسان نتاع غبرة الشونتي مع زوج كيسان تاع الحليب اللي يكون بارد مليح. نضيف لهم ايضا زوج علب تاع fromage régime، وعندي زوج علب تاع ياغورت بذوق الليمون، اي نوعية تاع ياغورت كانت عندكم. نخلطهم بال batteur حتى نحصلوا على قوام اللي يكون كثيف ويكون ثقيل. نروحوا نجيبوا هاد القوالب ولا هاد les verrines زجاجيه. تحبوا ديروا قالب كبير ولا ديروا قوالب فرديه. نشمخوا les boudoirs تاعنا في عصير الليمون، تقدروا حتى تشروا jus بذوق الليمون تشمخوا لنا ولا غير في الحليب. نديروا طبقه تاع les boudoirs مشمخ في عصير الليمون، طبقه من الكريمه، وطبقه ايضا من les boudoirs، طبقه من الكريمه، ومن بعد في الاخير نعدلوا لها الوجه تاعها، نسطحوه فقط بالموس، ومن بعد نديروا هذيك الكريمة نتاع الليمون، نغطيو الكريمة هذيك البيضاء بكريمه الليمون، نمشيوها غير بالملعقه حتى يولي الوجه املس، ونزينوها لهنا بشرائح نتاع الليمون، وعندي وريقات لهنا نتاع النعناع. وشوفوا لي النتيجة اللي تحصلت عليها. خليوها تبرد على الاقل لمدة ساعة ساعتين في الثلاجه، ومن بعد نقدموها. بطبيعة الحال تقدم باردة وتقدم في السهره، منعشه باردة من اروع ما يكون. وهذا واش يليق مع السخانه واش يليق في الصيف. شهيتكم بالصحه، نتلاقاو في عدد اخر. السلام عليكم.